عمر جابر والاستمرارية في الأداء الفني. كل مشجع زملكاوي مبسوط باستمرارية عمر جابر والتطور اللي متواجد عند اللاعب. عمر جابر كان منتظم مع برايفت ترينر كلنا كنا عارفينه، اسمه محمد مدحت، ربنا يسكنه فسيح جناته. ولكن عمر قرر انه ينتظم مع المجتهد عمر جابر، وده البرايفت ترينر الحالي اللي معاه. ومن الاساسيات اللي اشتغل عليها البوتشر الخاصه بالتكوين الجسدي بتاعت اللاعب، بلس ان طور من التشينج دايركشن، تغيير الاتجاهات يعني بتاعته. مش بس كده، والراوند شولدر. عمر جابر النهارده من اهم مفاتيح لعب نادي الزمالك، وده سببه عمليه اللينك اب بلاي اللي بنشوفها منه مع زيزو. ومش بس كده، في الوقت اللي زيزو بيضم لقلب الملعب، عمر بيتحول للاعب هاف رايت بالاختراقات اللي بينفذها وكسر الخطوط اللي بنشوفها منه بتحركاته بدون كرة. وعلى المستوى الدفاعي هو عنده القدرة البدنية في انه ينفذ الانفيرتد باك بالشكل الامثل، ووضعية تمركزه في التغطية العكسية اللي دايما بنشوفها منه. تعالوا نشوف مع بعض المشهد ده. هنا بيحصل عملية تجميع لعب في منطقة الزون 14. شوف معايا تمركز عمر جابر وتمركز زيزو، وشوف زيزو تحركه لقلب الملعب، وده ليه؟ علشان يفتح اكبر مساحة من التحرر لعمر جابر. ويجي هنا دور عمر جابر في اتخاذ القرار واستغلال المساحة، وياخد القرار الانسب في احراز الهدف. طب شوف معايا المشهد ده، نفس السيناريو. في اللحظة اللي زيزو بيتحرر فيها من مركزه، بيدخل عمر جابر مكانه كهاف رايت علشان يفتح مسار استلام من زيزو، وعمل كروس عرضي بالشكل ده وفي الارتفاع ده علشان تكون هجمة مؤثرة. وفي المشهد ده عمر جابر بيبدأ يظهر لزيزو وبينفذ عملية الترحيل والتحرر ويستلم من زيزو. ومش بس كده، ان قبل تنفيذ الكروس العرضي هيكون عنده فيجن، هيكون عنده رؤية، مش هينفذ كروس عشوائي، وهينفذ كروس للقادمون من الخلف، وده بسبب الفيجن اللي عملها لنفسه. وعند المشهد الأهم، شوف معايا أثناء عملية تجميع اللعب اللي بتحصل في منطقة الزون 14، شوف تمركز عمر جابر نفس تمركز الهدف اللي شفناه مع بعض، ونفس التحرك، ولكن الاختلاف في القرار، وهو تنفيذ القرار الأنسب، وعمل أسيست لزيزو ليحرز من خلالها الهدف. عمر جابر أفضل باك رايت موجود في مصر بجانب الشيبي لاعب بيراميدز، لاعب يستحق الانضمام لمنتخب مصر، لأنه هو عنده إضافة حقيقية لأي تاكتكس هينفذها مدير فني في الملعب.